here. I'd like to introduce Ayatollah Sheikh Abdul Karim Haeri. He's the director of the largest Hawza in Karbala. Assalamu alaikum. Alaykum assalam wa rahmatullah. I would like to ask you a question regarding Azadari. What is your opinion regarding Kamazani, the Jirzani, Takbir? If you'd like to enlighten us in regards to this. بسم الله الرحمن الرحيم. الأسئلة التي سألها الأخ عن الشعائر الحسينية، عن التكبير وعن السلاسل، أعم من أن تكون السلاسل مع السكاكين أو بدون السكاكين واللطم على الصدور وغير ذلك من الشعائر. كل ما يحكي عاطفة كربلاء هو يفهم من عموم الأدلة أن الأئمة عليهم الصلاة والسلام أمضوا ذلك، سواء كانت الشعيرة شعيرة دماء أو كانت الشعيرة شعيرة لطم أو كانت الشعيرة شعائر أخرى. وهناك بعض الناس في فكره يقول لابد أن مثلا أن تكون الشعائر متناسبة والعاصر. من قال ذلك؟ شنو يعني متناسبة والعاصر؟ احنا صلاتنا متناسبة والعاصر؟ نحن نذهب 2.5 مليون 3 ملايين حاج، 1.5 مليون 3 ملايين حاج كل سنة يروحون يحجون، فإذا وصلوا المشعر الحرام مثل الأطفال يلعبون بالرمال حتى يطلعون حصوات، حتى يطلعون حجارات. وش يسوون بها؟ يروحون يضربون بها حائط. أي عقل يحمل هذا؟ من وين عقلاء؟ صورها لعقلاء العالم ما يقولون دول مجانين. احنا ما نجي نريد نقول الشعائر لازم تكون ومقتضيات العصر هاي مو مناسب ما تناسب. ليش؟ شنو الآن احنا إذا أردنا من العالم مناسبات ينزلون عند رغبتنا، في عيد الحب قبل 5 أيام قتل 20 نفر قتل في عيد الحب، وفي الشعائر الحسينية 1 ما يقتل. زين، ينزلون عند رغبتنا كل واحد إلى قرار أن الرغبات محترمة والعقائد محترمة وحرة، فليحترمون عقائدنا مثل ما نحترم عقائدهم. ليش احنا نتنازل عن مبادئنا؟ لأنه والله يضحكون علينا مو مناسبة. انت ما تريد تتطبر لا تتطبر، ما تريد تدق على صدرك على راسك لا تدق. اما هذا اللي دا يدق على راسه دا يراك كرامه، دا يشوف كل شيء ما يصير بيه، يجرح اشد الجروح وبعد ذلك يروح جو الماي كل شيء ما يصير بيه، لا يخيطون راسه لا يسوون شيء. فلا بد ان لا نتعامل معها بروح الانهزاميه، بروح خجوله وبإعلام خجول وبإعلام متراجع. لا، اشرحوا للناس، قولوا الناس هاي تحمل كرامات، تعالوا بنفسكم جربوا. واحد ينجرح له جرح صغير يبقى ايام يتأذي يتألم، كل شيء هؤلاء ما يصير بهم.